بونجور. النهاردة هنحل مع بعض الإكزامان إكسبيريمونتال بتاع مارس اللي امتحنتوه في مارس، فياريت نركز مع بعض عشان اللي مكانش فاهم حاجة ساعتها يقدر يستوعبها دلوقتي ويلمها. طيب، أول حاجة هنبتدي بيها وأول كيستيون بيقول سي بي اسم ماتريس إيجال كده alors B3 1 B1 3. احنا اتفقنا انه اي سيمبل يعني دي ماتريس B يبقى كل اللي جواها هيكونوا بيهات صغيرة. نكار دي اول حاجة. تاني حاجة اتفقنا ان احنا بنرقمهم ازاي، بنقول رقم الليني الاول وبعدين رقم الكولون. يعني ده الليني الاولاني يبقى كلهم ياخدوا 1، وده الليني التاني كله ياخد 2، هنا 3. وبعدين نبتدي نقول انه ده الكولون الاولاني فكلهم هنا ياخدوا 1، هنا القولون التاني كله ياخد 2، وهنا القولون التالت كله ياخد 3. فهو طلب مني B3 1 موان B1 3. B3 1 يعني الليني التالت القولون الاولاني، الليني التالت القولون الاولاني اللي هي تبقى 4 موان B1 3 ان 3 يعني الليني الاولاني القولون التالت هتبقى 4 برضو، يبقى 4 موان 4 ايجال 0. طيب الكيستيون اللي بعد كده بتقول سي A égale K و 6 B égale 3K moins 1 و moins 4 A perpendiculaire B alors K égale. اللي حافظ القوانين بتاعة X1 في X2 والكلام ده يكتبها. طب اللي مش حافظ زيه ما بيحبش يحفظ يعمل ايه؟ المفروض انه 2 perpendicular بعض يبقى بونت الاولاني او تانجنت الاولاني فوا تانجنت التاني تبقى ايجال moins 1. تانجنت عبارة عن y sur x يبقى ده sur ده، يعني هنا 6 sur k fois moins 4 sur 3k moins 1 كل ده égal moins 1. نبتدي نحلها. 6 fois moins 4 ب moins 24 sur k fois 3k moins 1 كل ده égal moins 1. هودي ده هناك fois moins 1 يبقى اقدر اقول moins 24 égal moins k fois 3k moins 1. d'accord. طيب الموا ممكن نشيلها مع الموا، وهنا نضرب k في 3k ب 3k او كاري وk في moins 1 ب moins k وندخل 24 جوه ب moins 24 كل ده ايجال ايه؟ 0. ابتدي اعمل 2 بارونتيز عشان احل فيهم، عشان اعمل فاكتوريز. اللي مبيعرفش يعمل فاكتوريز هيستعمل مود 5 3 او مود 3 3 عشان يجيب الفاكتوريزاسيون بتاعتها. هتطلع هنا 3k بلس 8 وهنا k موان 3. اللي مش عارف الفاكتوريزيه بتعمل ازاي ممكن يسألني وانا اقوله. طيب هنا عشان اجيب دي هاخد من هنا يبقى 3k بلس 8 ايجال 0، يعني الك هتطلع ايجال اودي ال8 بالموان والترا بالديفيزي يبقى موان 8 sur 3 او انه ك هتطلع ايجال 3. يبقى دول الدو فالور بتوع الك. داكور. طيب نيجي نشوف الكيستيون نيميرو 3 بتقول ايه. نيميرو 3 بتقول si x appartient 0 2 ou cotangente x plus 1 fois cotangente x moins demi égale 0 alors x égale ايه. فانا عندي دو بارونتيز فوق بعض ايجال 0، فممكن اساوي كل واحد فيهم بالزيرو. يعني اقدر اقول انه كوتانجنت x بلس 1 ايجال 0 او انه كوزيك x ايجال دومي. دكار. طيب عشان اعرف احل دي ازاي، فهنا هتبقى كوتانجنت x ايجال موان 1 وهنا هتبقى دي الكوزيك عكسها الكوزاك عكسها السينوس، يبقى سينوس اكس ايجال دومي. ودي لما هاجي اعمل لها شيفت سينوس هلاقيها ريفوزي باردون ايجال 2 لان هي شقلب دي زي ما شقلبت دي فهتطلع ريفوزي. هنا كوتانجنت اكس يعني تانجنت اكس الشقلبه بتاعتها او الانفرس بتاعها هتفضل موان 1 زي ما هي. طب انا بحسبها ازاي؟ هو هنا طالب مني اكس ايجال كام، يعني طالب الفالور على طول. انا بحسبها بعمل شيفت تانجنت للان بس فهتطلع لي الاكس ايجال 45. وبعدين بفكر امتى التانجنت تكون نيجاتيف. انا عندي الاستيك صح، يبقى التانجنت بتكون نيجاتيف في دوزيام وكاتريام كوادران. في الدوزيام يعني برسمها كده اهو والانجل بيتحط بين الخط المايل والابسيس يعني هنا 45، وفي الرابع يعني خط كده والانجل هيكون هنا اهو. الانجل اللي هنا ده هقيسه كده فتبقى 135
اما الانجل اللي تحت ده فهقيسه كده اهو، تبقى 360 موين 45 يعني 315. ده وده الريبونسات عندي كلها بالبي، فهحولهم هعمل 135 فوا بي سور 180، والتانية هنعمل 315 فوا بي سور 180، فكده هجيب الانجلين بتوعي كام. دكار. طيب نيجي نشوف النمرو اللي بعد كده. النمرو 4 بتقول سي ا. هو الورق على فكرة هيبقى في لينك في الديسكريبشن بوكس، وهيبقى في الكومنتات بتاعة الفيسبوك. نمرو 4 بتقول سي ا ايجال كده، بي ايجال كده، عايز 2 ا موين 3 بي. فانا عايزة اجيب 2 ا موين 3 بي. 2 ا يعني 2 فوا الماتريس ا، هنقل الماتريس ا موين 1 و 2 و 3 و 1 موين 3 بي يعني موين 3 0 و 3 وموين 2 موين 1. دكار. بعد كده هنبتدي نعمل 2 فوا ده، 2 فوا موين 1 بموين 2، 2 في 2 4، 2 في 3 6، 2 في 1 2 موين 3 فوا 0 0، 3 في 3 9، 3 في موين 2 موين 6 و 3 في موين 1 بموين 3. هقول موين 2 موين 0 تفضل موين 2، 4 موين 9 موين 5، 6 موين 6 يعني بلس 6 ب 12، و 2 موين 3 يعني 5. وهتكون دي الريبونس بتاعتي. نمرو 5 بقى بتقول ايه؟ نخلي بالنا كويس قوي. نمرو 5 مديني الفيجور دي، تريانجل ده اسمه A B C، وراسم مديان هنا اسمها AN في الميليو، وراسم مديان هنا اسمها BO في الميليو، باردون هتلوحت شوية، وراسم مديان تالتة هنا اسمها CD برضو في الميليو. دكار. بعد كده بيقول ان البوين دو رونكونتر دي ميديان اسمها M. هو قال ان دي و N و O sont les milieux de A, B, B, C et AC. عايزني اعمل بروفي انه MA plus MC ايجال BM. طيب نفكر كده مع بعضينا شوية ونشوف احنا نعرف ايه عن الميديان والبوين دو رونكونتر دي ميديان. ادي الميديان. بوين دو رونكونتر دي ميديان دايما بتقسم كل ميديان dans le rapport 2 à 1 à partir du sommet. يعني لو دي الرابور بتاعها 2 تبقى دي 1، لو دي الرابور بتاعها 2 تبقى دي 1، لو دي الرابور بتاعها 2 تبقى دي ايه 1. يعني اقدر اقول معلومة من الميديان كده او من البوين دو رونكونتر، ونخلي بالنا انه بي ام دي بي ام كده اهو دي دوبل دي، يعني ايجال 2 ام او. صح. انه كمان AM ايجال دوبل MN، وانه كمان في الميديان التالتة CM ايجال دوبل مين MD. دكار. طيب نبتدي نشوف بقى هو عايز مني ايه. عايز مني MA plus MC. ادي MA. نشوف كده MA فين. MA الرسمة MA هي دي. طيب. لو انا فكرت في تريانجل MA و MC دي كمان كده اهو، مش دول في مام تريانجل MA plus MC. طب واحنا خدنا عن التريانجل ايه؟ التريانجل ده كده اهو، انه لو انا خدت كوتين طالعين من نفس السومي ممكن تبقى دوبل الميديان. دوبل ايه الميديان؟ عشان دي ميديان، يعني دي ينفع اقول انها بتساوي 2 ام او. 2 ايه ام او. دكا عشان دي الميديان. طب ودوبل ام او دي ما انا لسه جايباها من شويه بتساوي مين؟ بي ام. يبقى اقدر اقوله دونك ام ا بلس ام سي تساوي بي ام. منتهى البساطة. تالي الموضوع سهل وبسيط. نيميرو 6 بتقول سي ا ايجال موين 4 و 6، بي ايجال 6 و 9، سي ايجال 3 و 2. عايز ا بلس بي بلس سي. ا بلس البي ب 6 و 9 بلس السي 3 و 2. نشوف هتطلع ايه. موين 4 بلس 6 2 بلس 3 تبقى 5، و 6 بلس 9 15،
15 بلس 2 تبقى 17. دي كده اسمها فورم كارتيزيان عشان هو هيطلب مني كذا فورم دلوقتي. بعد كده عايز مني فورم يونيتير، فاقدر اقول له انه بالفورم يونيتير هقولها اللي بالاي والجي، يعني A plus B plus C ب 5E plus 17G. طيب كمان لو انا عايزه اجيبها فورم بولار، خلي بالنا فورم بولار يعني نورم وانجل. ازاي اجيب النورم بتاع الكلام ده؟ النورم يعني راسين 5 او كاري بلس 17 او كاري، ونشوف هتطلع كام، تبقى هي دي الفالور. وكمان اجيب تانجنت سيتا، فالتانجنت هي y سور x 17 سور 5، واعمل شيفت تانجنت ابقى جبت سيتا. الفورم بولار هحط النورم فيرجول هحط الانجل. دكار. طيب نكمل. نيميرو 7 بتقول سي ا ايجال اي موان 3 جي. عايز نورم دو ا، يعني هو بيقول هنا في ست ا ايجال اي موان 3 جي، عايز نورم دو ا. نورم دو ا يعني راسين هنا ا تبقى ا او كاري بلس هنا موان 3 يعني موان 3 او كاري، تدي راسين دو 10. نيميرو 8 بتقول 1 موان كوزينوس او كاري سيتا سور سينوس او كاري سيتا موان 1. طيب انا هنا عندي فوق 1 موان كوزينوس او كاري سيتا. 1 موان كوزينوس او كاري، احنا كان عندنا سينوس او كاري بلس كوزينوس او كاري ايجال 1، يبقى 1 موان كوزينوس او كاري دي تساوي ايه؟ دي تساوي سينوس او كاري سيتا سور سينوس او كاري سيتا موان 1 مش هتنفع، هي لو 1 موان سينوس او كاري تبقى بتساوي كوزينوس او كاري، صح؟ طب انا لو حبيت اشقلبها واعملها 1 موان سينوس او كاري سيتا، يبقى انا عملت ايه؟ السينوس كانت هنا بوزيتيف خليتها نيجاتيف، والان كانت هنا نيجاتيف خليتها بوزيتيف، يبقى كأني خدت موان فاكتور كمان. هسيب فوق زي ما هي سينوس او كاري سيتا، وتحت الموان زي ما هي ماليش دعوه بيها. 1 موان سينوس او كاري تدي كوزينوس او كاري سيتا من الفورمول بتاعت سينوس او كاري بلس كوزينوس او كاري تدي 1. طيب هنا في موان هتفضل معايا، والسينوس سور كوزينوس يبقى تانجنت او كاري سيتا، ودي اللي كانت موجودة في ضمن الشوازي. نيميرو 9 بتقول عايزين 2A موان 3 باردون موان B. 2 ال A ب 3 و موان 2 موان ال B بموان 2 و 5. 2 في 3 ب 6، 2 في موان 2 بموان 4 موان الموان 2 و 5. 6 موان 2 يعني بلس 2 تبقى 8، وموان 4 موان 5 تبقى موان 9. يبقى انا معايا دلوقتي 8 وموان 9. طيب نيميرو 10 بتقول 1 بلس تانجنت سيتا سور سينوس سيتا بلس كوزينوس سيتا ايجال 50 سيتا. عايزني اعمل بروفيل دي. طب انا اول حاجه عايزاها 50 سيتا، يعني بنتكلم في سينوس وكوزينوس والكلام ده، يبقى التانجنت دي مضايقاني، فانا هعمل هنا 1 بلس التانجنت دي عباره عن سينوس سيتا سور كوزينوس سيتا لو تو سور سينوس سيتا بلس كوزينوس سيتا. طيب هنا دي هعتبرها 1 سور 1، وهعمل ميم دينوميناتور اللي هي لأ دي بعملها ازاي؟ 1 فوا كوزينوس سيتا بكوزينوس سيتا بلس سينوس سيتا فوا 1 بسينوس سيتا سور 1 فوا كوزينوس سيتا يعني كوزينوس سيتا. لأ دي عشان اعمل ميم دينوميناتور. كل ده ديفيزي بار ده، معنى انها ديفيزي بار ده يعني ممكن اقول فوا 1 سور سينوس سيتا بلس كوزينوس سيتا. ايه ده طلع زي ده، يعني ممكن اشطب ده كله مع ده كله، يبقى بقالي من فوق 1 سور كوزينوس سيتا، و 1 سور كوزينوس يعني الانفيرس دو كوزينوس ايجال 50 سيتا. داكور. نيجي النيميرو 11 بتقول A égale 4 8 K fois A égale 2 و 4، عايز الفالور دو K. نيميرو 11 بتقول A égale 4 8 K fois A égale 2 و 4، عايز K بكام؟ K fois A يعني بتساوي K fois 4 و 8.
égale 2 وال4. d'accord. يبقى ك fois 4 يعني 4k égale 2 يعني ال k égale 2 sur 4 égale demi. ونفس الكلام لو قلت 8k égale 4 هتطلع برضو demi. نيميرو 12 بتقول لو أنا عندي ماتريس 2x 8 x plus z y plus 3z égale الناحية التانية 8 و7 و x plus y و m. عايز الفالور دي زي كونيوم. أول حاجة قابلتني خالص ال 2x قد مين؟ الويت. يبقى 2x égale 8 يبقى الإكس الواحدة وادي 2 بالديفيزي 8 ديفيزي 2 égale كام؟ 4. بعد كده x plus z ب7 يبقى x plus z égale 7. x لسه جايبينها ب4 4 plus z égale 7 يبقى z égale 7 moins 4 يعني égale 3. بعد كده عندي x plus y هنا égale الويت يبقى x plus y égale 8 x جبناها ب4 plus y égale 8 يبقى y 8 moins 4 ب4. آخر حاجة معايا إنه y plus 3z égale m y جبناها ب4 plus 3z يعني 3 في 3 égale m يبقى m égale 4 plus 9 13. d'accord. طيب نيميرو 13 بتقول دلوقتي أنا عندي A ب1 و 3 B بموان 2 و 1 عايز C si C égale A plus 3 B. طيب هنا هو دي عشان أجيبها C égale A plus 3 B يبقى C égale ال A ب1 و 3 plus 3 B يعني 3 في الموان 2 و 1 1 و 3 fois moins 2 على طول ممكن نكتبها كالكاتريس 1 plus 3 fois moins 2 يعني moins 6 plus 1 تبقى moins 5 3 plus 3 fois 1 يعني 3 plus 3 6 يبقى طلعت moins 5 و 6. دي نيميرو 13. نيميرو 14 معايا بتقول نيميرو 14 بتقول si on a A B C D P G M A B C D P G M où A 2,1 B égale 7 و 1 C égale 4 و 4 هو عايز مني B D. B D عشان اجيبها لازم يكون عندي الدي والبي لانها بتساوي D مهم B. انا عندي البي لكن مش عندي الدي فانا دلوقتي المفروض اجيب مين؟ الدي. طب اجيب الدي ازاي؟ المفروض ان انا عندي في البي جي ام الكوتي ده هيكون باراليل لده وايكيفالان ليه لانهم قد بعض فاقدر اقول انه ا بي هتكون ايجال دي سي. ا بي يعني بي موان ا ايجال سي موان دي. داكور. طيب بي موان ا البي بسات و 1 موان الأ يعني 2 و موان 1 إيجال السي 4 و 4 موان الدي اللي أنا مش عارفاها ممكن نقولها إكس و إيجراج مثلا. طيب هنا هو 7 موان 2 5 1 موان موان 1 2 إيجال أو على طول أودي دي هنا بالموان موان 4 و 4 كل ده إيجال موان إكس و إيجراج 5 موان 4 ب 1 2 موان 4 بموان 2 كل ده إيجال موان إكس و إيجراج. مادام في موان هنا تغير لي السينيات هنا يبقى دي هتبقى إيجال موان 1 و 2. يبقى ما يطلب مني بي دي دي إيجال دي موان بي الدي بموان 1 و 2 موان البي بسات و 1 موان 1 موان 7 تبقى موان 8 2 موان 1 ب 1 يبقى كده جبت له بي دي. Numéro 15 résout le système suivant par Cramer. X plus Y égale 5 moins 3Z دي أول équation. Y égale Z دي تاني équation. 2X plus 2 égale 4Z دي تالت
ايكواسيون. هعمل فيهم ايه؟ اول حاجه لازم ارتب الايكواسيونات بتاعتي. يعني ايه ارتب؟ يعني تبقى اكس ايجريك زد وايجال الريبونس. يعني هنا اكس بلس ايجريك، هدخل دي جوه بلس 3 زد، كل ده ايجال 5. هنا مفيش اكسات لكن في ايجريك، وهدخل الموان زد، الزد بالموان جوه ايجال 0. هنا 2 اكس مفيش ايجريك، هدخل الزد موان 4 زد واطلع الدو بره بموان 2. عشان اعمل بطريقة كرامر لازم اجيب دلتا ودلتا اكس ودلتا ايجريك ودلتا زد. حاجة الدلتا الاولانية هي عبارة عن الكوفيسيون دي 3 انكونيو في اول واحدة اللي هو 1 3. في التانية مفيش اكس يعني 0، الايجريك ب1 والزد بموان 1. في التالتة في اكس ب2، مفيش ايجريك يعني 0 والزد بموان 4. دلتا اكس عشان اجيبها هعمل كده، هشيل القلم بتاع اكس، هكتب التانيين زي ما هم 1 0 3 1 موين 4. طيب امال هكتب هنا ايه؟ الريبونس اللي هي 5 0 موين 2. دلتا ايجريك هكتب كله زي بعضه بس هسيب القلم بتاع ايجريك، يبقى هكتب 1 0 2 زي الاولاني هنا، و 3 1 موين 4 1 اللي هو 5 0 موين 2 في النص. دلتا زد هكتب كل الاولاني زي بعضه 1 0 2 1 1 0، واكتب في الاخير الريبونسات اللي هم 5 و 0 وموين 2. طيب عشان احسب كل واحدة في دول، هم طوال شوية بس هنحاول نحسبهم مع بعض. الدلتا دي عشان احسبها بحسبها ازاي؟ باخد الاولاني خلي بالنا هشطب الليني والكولون فوا 1 وموان 1 0 وموان 4 بلس باردون موان الاولاني بلس التاني موان، احنا بناخد كده بلس موان بلس موان 1 واعمل ديترمينان، هشطب الليني والكولون يبقى 0 و2 موان 1 وموان 4 بلس 3 واخد الديترمينان الاخير اللي هو ما هشطب الليني والكولون تبقى 0 و 1 و 2 و 0. وهنحسب دي دلتا اكس، هعمل نفس الكلام 5 واعمل ديترمينان، هشطب الليني والكولون 1 موان 1 0 وموان 4 موان ال1 فوا الديترمينان بتاعه 0 موان 2 موان 1 وموان 4 بلس 3 والديترمينان 0 و 1 موان 2 و 0. ونحسبها بكام؟ بعد كده دلتا ايجريك ايجال، هاخد اول حاجة هنا عندي ال1 يبقى 1 فوا الديترمينان بتاعه ما هشطب ليني وكولون 0 وموان 1 موان 2 وموان 4 موان 5 فوا الديترمينان هشطب ليني وكولون 0 و 2 موان 1 وموان 4 بلس 3 والديترمينان تبقى 0 و 0 2 وموان 2. فاضل اخر واحدة دلتا زد ايجال كده، هقول 1 في الديترمينان بتاعه 1 و 0 0 وموان 2 موان 1 فوا الديترمينان هيبقى 0 و 2 و 0 وموان 2 بلس 5 فوا الديترمينان هتبقى 0 و 1 و 2 و 0. دكار. طيب نبتدي نحسب بقى واحدة واحدة فيهم. الأولانية دي هنقول هنا 1 فوا موان 4 بموان 4 موان ده بزيرو يبقى موان 4، هنا موان 4 دي 0 موان 2 موان 2 يبقى بلس 2 بلس 2 في موان 1 يبقى موان 2 دي بزيروهات فوا 3 بزيرو دكار، يبقى موان 4 موان 2 تبقى ايجال موان 6. هنا هم 1 في موان 4 بموان 4 في 5 بموان 20. هنا ده بزيرو موان 2
موان دو في موان ان تبقى بلس دو، وهنا ده بزيرو موان دو يعني بلس دو في تروا بسيس، يبقى موان 20 بلس 8 تبقى موان 12. هنا اهو ده بزيرو، موان ان في موان دو بدو بالموان، موان دو في ان بموان دو، وبعدين ده بزيرو، موان ان في دو بموان دو في موان ببلس دو في موان 5 بموان 10، بعدين ده بزيرو وده بزيرو، يبقى موان دو موان 10 بموان 12. هنا اهو ده بزيرو وده بزيرو، يبقى دي راحت، ده بزيرو وده بزيرو دي راحت، وده بزيرو ده بدو يعني موان دو في 5 بموان 10. دكار. طيب يبقى انا عشان اجيب الاكس هي عبارة عن دلتا اكس سور دلتا، يعني موان 12 سور موان 6 تطلع 2. الايجراج هي عبارة عن دلتا ايجراج سور ايجراج، هتطلع بموان 12 برضو سور موان 6 تبقى موان 2، والزد هتبقى موان 10 سور موان 6 يعني 5 سور 3. وعشان اتأكد عندي مود ايكواسيون مود 5 او مود 3، اشوف كلمة ايكواسيون دي فين واختارها، ودي اللي فيها اكس وايجراج وزد هي تاني واحدة نيميرو 2، وابتدي اكتب كل الفالور بتوعي بالريبونسات اهو. كل سطر فيه 4 حاجات، فالور دو اكس وايجراج وزد واكس وايجراج وزد والريبونس هكتبها، هيطلع لي الاكس والايجراج والزد عشان اتاكد. لو لقيت غلطه يبقى انا حاسبه هنا حاجه غلط. طبعا لو هو اكزامان شوازير يبقى انا هعمل دي كده على طول، لكن لو عايزني احل يبقى هحلها. نيميرو 16 هعمل معاكم 16 عشان اقفل الفيديو ده عشان ما يطولش، وهقسم الاكزامان على 2 فيديو. طيب numéro 16 بتقول une force d'intensité 12 kg poids agit dans la direction 30 nord-ouest. هما دول فين؟ نار سود است اوست، نار اوست يعني هنا، ودايما بنحط الانجل على اخر كلمة قالت اللي هي نار اوست يعني هنا اهو، يبقى الانجل بتاعي هو ده 150، والفالور بتاعت الفورس بتاعتي 12. فبيقول le vecteur de la force en fonction des vecteurs unitaires de base، عايزة vecteur unitaire de base. انا عندي النورم وعندي الانجل، يبقى عشان اجيب الفيكتور unitaire بقول x ايجال 12 كوزينوس الثيتا، وبقول y ايجال 12 سينوس الثيتا. كده بقى جبت الاكس والايجراج، فاكتبهم كده اهو، او اكتبهم دي الفورم كارتيزيان فورم يونيتير يعني اكتبها بالاي والجي. دكار. تقريبا واحدة هتطلع موان 6 راسين 3 والتانية موان 6 على ما انا فاكرة يعني، يبقى موان 6 راسين 3 اي بلس 6 جي، او باردون دي لو موان تبقى موان 6 جي. طيب هسيبكم كده وهكمل الباقي فيديو تاني عشان الفيديو ما يبقاش طويل ويحمل بصعوبة. اتمنى نكون فهمنا لغايه دلوقتي. لو في حاجه اكتبوها لي في الكومنتات، متنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، سبسكرايب للشانل عشان يجيلكوا كل الفيديوهات اللي انزلها. ربنا معاكم، باي باي.